الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أسأل الله جل وعلا بأسمائه وصفاته أن يوفقنا لمرضاته. هذا هو المجلس الثالث في سيرة مطرف بن عبد الله بن الشخير في قراءة في سير أعلام النبلاء. قال الذهبي رحمه الله: قال قتادة: كان مطرف إذا كانت الفتنة نهى عنها وهرب، وكان فلان ينهى عنها ولا يبرح. قال مطرف رحمه الله: ما أشبه فلانا إلا برجل يحذر الناس السيل ويقوم به. لا شك أيها الإخوة أنه إذا حصلت الفتنة فمطلوب منك أمران: أن تحذر منها وأن تهرب. حذر ما استطعت واهرب. أما أن تحذر وتبقى فلا شك أن هذا من ضعف العلم وضعف العقل. والأمة في زمنك الحاضر تعاني من الفتن المدلهمة، فما المخرج من هذه الفتن التي تعيشها الأمة؟ أنجو سعد فقد هلك سعيد. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر فتنة الدجال قال: من سمع به فلينأ عنه. كيف ترى الفتنة وتعرض نفسك لها؟ انأ عنها، اهرب ما استطعت حتى يسلم لك دينك ويسلم عرضك. أما أن تبقى تقارف الفتن فهذا لا شك. طبعا هل يستطيع الإنسان مثلا رب بيت في العراق أو في الشام، ماذا يفعل حتى يهرب من الفتن؟ إن ترك بلده استقبلته أوروبا ففتنت أولاده إلى النصرانية، وإن بقي حصل القتل والهرج والمرج. لا شك أنها فتنة عمياء صمة. لكن أتظن أن الله جل وعلا ابتلاك بأمر ليس لك فيه مخرج؟ أبدا. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فهنا يسران سيجعل الله بعد عسر يسرا، هذا اليسر الثالث. فما عليك إلا أن تتلمس أين يوجد اليسر. إياك أن تقترح أن يكون اليسر في كذا، لا. الآن الناس في بلاد الفتنة يقترحون أن يعود الرئيس السابق وتبقى الأمور كما كانت، هذا اقتراح. بعض الناس يقترح أن يبعث عمر بن الخطاب فيتولى الخلافة. كل هذا ليس لك. الذي لك أنت أن تحمي نفسك من الفتن ومن تحت يدك من خاصتك. احمي نفسك، فبهذا يحصل الخير الكثير. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر الفتن قال: سأله سائل قال: أرأيت إن دخل عليك؟ قال: كن خير بني آدم، فإن خشيت أن يخيفك وكذا شعاع السيف ضع على عينك شيئا. إذن الحياة الدنيا قصيرة، والنبي صلى الله عليه وسلم ترك خير البقع وأحبها إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم مكة فرارا بدينه. فإياك أن يكون عندك شيء أهم من الدين. دينك أهم شيء، حياتك عرضك تأتي تبع لهذه الأمور. نسأل الله العافية، نسأل الله العافية، نسأل الله العافية. كان مطرف بن عبد الله رحمه الله وصاحب له سري في ليلة مظلمة، فإذا طرف سوط أحدهما عنده ضوء فقال: أما إنه لو حدثنا الناس بهذا كذبونا. فقال مطرف: المكذب أكذب. يقول: المكذب بنعمة الله أكذب. الكرامة أيها الإخوة لا داعي لأن تفكر أن تحدث الناس بها، فإن الله تعالى لو أرادها شهرة لك رفعها، لكن جاءتك الكرامة بينك وبين الله، فلماذا تقول للناس والله أنا حصل عندي كذا وكذا؟ لو أن شخصا من الناس رأى النبي صلى الله عليه وسلم بأوصافه
فقال له: قد بشرت أبا بكر في الجنة وبشرت عمر بالجنة وعد العشرة، ثم قال: وأنا أبشرك بأنك من أهل الجنة. ماذا يفعل في الصباح؟ هل يقوم في الصباح ويقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقال لي كذا؟ لا والله، ما يفعله. ولي الله يحتفظ بأسراره بينه وبين الله، فالمحبة لها سر يجب أن يحفظ. لكن لو أراد الله مثلا أن يشهر هذا الأمر، لا رآها شخص ثم اتصل على إعلامي من هؤلاء الذين يبتلوا بالتفسير وقال: رأيت كذا وكذا، ويقول: بشر فلانا بأنه من أهل الجنة، خلاص اشتغل. هل يملك الآن أن يقول لا؟ إذن لا تتدخل في قدر الله، ما كان مستورا فليبقى على ستر الله له. وكذلك الكرامة أيها الإخوة من أعظم الكرامات، بل لعلها أعظمها لزوم الاستقامة. إذا بقيت مستقيما حتى تلفظ أنفاسك فهذه أعظم كرامة. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، يعني يخرجهم من ظلمة الدنيا إلى نور الآخرة، لأنه قد أخرجهم في الدنيا من ظلمات الكفر والشرك إلى نور الإسلام والتوحيد، من ظلمات البدعة إلى أنوار السنة، من ظلمات المعصية إلى أنوار التوبة، وحدد. فيخرجه من ظلمة الدنيا إلى أنوار الآخرة. إذن هذه أعظم كرامة، أن يموت الإنسان على التوحيد. نسأل الله حسن الختام. قال عن ثابت البناني ورجل آخر أنهما دخل على مطرف وهو مغمى عليه، فسطعت معه 3 أنوار، نور من رأسه ونور من وسطه ونور من رجليه. قال: فهالنا ذلك، فأفاق مطرف، فقلنا: كيف أنت يا أبا عبد الله؟ قال: صالح. فقيل: لقد رأينا شيئا هالنا. قال: وما هو؟ قال: أنوار سطعت منك. قال: وقد رأيتم ذلك؟ قالوا: نعم. قال: تلك تنزيل السجدة، وهي 29 آية، سطع أولها من رأسه ووسطها من وسطي وآخرها من قدمي، وقد صورت تشفع لي، فهي ثوابية تحرسني. يعني من أين جاء بهذا؟ لأنه رأى رؤيا. ولاحظ أنه قال: أو رأيتم، فهو يبين لهم ما رأوا. وعن محمد بن واسع قال: كان مطرف يقول: اللهم ارض عنا، فإن لم ترضى عنا فاعف عنا، فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو غير راض عنه. الله أكبر، الله أكبر، ما أحسنه. اللهم ارض عنا، فإن لم ترضى عنا فاعف عنا، اللهم اعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يعني هؤلاء القوم لا تدري كيف تأتي الكلمات عليها أنوار. لماذا؟ لأنهم صحبوا أنوار الوحي من كلام الله جل وعلا، وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم، وكلام الصحابة رضي الله تعالى عنهم، فأشرقت ألسنتهم بهذه الكلمات النيرة. اللهم ارض عنا، فإن لم ترضى عنا فاعف عنا، فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو غير راض عنه. اللهم اعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. قال مطرف لبعض إخوانه: يا أبا فلان، إذا كانت لك حاجة فلا تكلمني، واكتبها في رقعة، فإني أكره أن أرى في وجهك ذل السؤال. الله ما أكرمه، يقول: لا تكلمني، اكتبها في رقعة. قد يستعمل الإنسان المعاريض، لكن الآن تريد حاجة من صاحبك، يمكن أن تقول: أعطني حاجتي، لكن في هذا ذل مسألة. لكن لو قلت معرضا: الأولاد بحاجة إلى كذا، هذا تعريض، فيها نوع من الذل كذلك. لكنك لو كتبت بورقة
معرضا وقلت أولاد بحاجة إلى كذا وتركتها فرآها صاحبك ربما قال أكره أن أرد، وهذا من الكرم. واعلم أيها الكريم الباذل، اعلم أيها الكريم الباذل يا من تبذل علمك أو تبذل مالك أن منة من يصل إليه بذلك من علم أو مال عليك أشد من منتك عليه، لأنه جعلك بعد الله أو بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا نزلت به نازلة قال يا الله، ثم يرح الله صدره فجاء إليك وقال هذه النازلة، فمنته عليك أعظم. كذلك الذي تعلم منك العلم جعلك بعد النبي صلى الله عليه وسلم وواسطة بينك وبين النبي صلى الله عليه وسلم. قال يزيد وصاني أخي فقال لا تؤذن بجنازة أحدا. لما حضرته الوفاة قال لا تؤذن أحد، لا تخبر أحد بأني قد مت. الله المستعان. لكن يأبى الله جل وعلا إلا أن يصل الأمر إلى المشيعين فيأتون. ومن عجائب يعني التشييع للجنائز أنه قد يموت غريب في أرض بعيدة لا يعرف، فيقدر الله في يوم جنازته أن يموت وجيه من أهل البلد، فيأتي الناس لتشييع من؟ الوجيه، وجنازة الغريب مع الوجيه، فالناس يدعون له. وقد يسمعون من خاصة هذا الغريب بعض الأمور التي ترفعه عنده، يقول ليتنا عرفناه، وهذا يتكرر كثيرا ليس شيئا محدودا، فنسأل الله حسن الختام. قال مطرف رحمه الله لقيت علي بن أبي طالب فقال يا أبا عبد الله ما أبطأ بك أحب عثمان؟ قال إن قلت ذلك لقد كان أوصلنا للرحم وأتقانا للرب. يعني لماذا تأخرت عن علي؟ هل لأنك تحب عثمان؟ طبعا هذا الأثر قد لا يثبت، فإن عليا يحب عثمان أكثر منا رضي الله تعالى عنهم أجمعين. لكن حينما يحصل شيء من المنافسات فإنه قد يوجد بعض الكلمات التي تخرج من بعض المحبين ضد محبوبه، لأنه القلوب تتقلب نسأل الله العافية. لكننا نثق بل نجزم ونؤمن صدقا ومن كذب ذلك كفر أنهما في الجنة سواء إخوانا على سرر متقابلين. قال مطرف لقد كاد خوف النار أن يحول بيني وبين أن أسأل الله الجنة. هذه مسألة قلب أيها الإخوة، القلوب تتفاوت. فهو يقول من شدة خوفي من النار وأقول ربي أعذني من النار كدت أن أنسى أن أسأل الله الجنة. ولا شك أن الإنسان إذا كان خائفا فهو مشغول بهربه. مثال لو أنه كنت في صالة، لو كنت في صالة مليئة بالناس فحصل في آخرها حريق فركض الناس فركضت أنت، فوجدت أن أحد الناس وقع منه صر الدراهم أمهات 500 وتجاوزتها، هل سترجع لتأخذها؟ لن ترجع. خوف النار يمنعك أن ترجع فتأخذها. فكذلك هذه الأثر عن مطرف رحمه الله يقول لقد كاد خوف النار يحول بيني وبين أن أسأل الله الجنة لانشغاله وهذا لا شك من شدة إيمانه بالنار. إذا تترك رزمة بحجمه قد تكون يعني أمهات 500، قد تكون 500 قطعة أمهات 500 يعني 250,000 تتركها
تركض؟ لا شك أتركها وأركض ولا ألتفت إليه، يعني لو التفت لحقتني نار، نسأل الله العافية. يقول مطرف رحمه الله: ما يسرني أني كذبت كذبة وأن لي الدنيا وما فيها. كذبة واحدة، فكيف الذي يكذب ليحصل على تافه من توافه الدنيا؟ فكيف الذي يحلف كاذبا؟ ولكن إنما توفون أجوركم يوم القيامة. والمنافقون يقولون: لولا يعذبنا الله بما نقول. فماذا كان الجواب؟ حسبهم جهنم يصلونها وبئس المصير. الإنسان يكون على حذر. قال مطرف، قال حميد بن هلال: أتت الحرورية، يعني الخوارج الإخوان المسلمين الآن، مطرف بن عبد الله يدعونه إلى رأيهم، يقولون: تعال كن معنا. فقال مطرف: لو كان لي نفسان بايعتكم بإحداهما وأمسكت الأخرى، فإن كان الذي تقولون هدى اتبعتها الأخرى، وإن كان ضلالة هلكت نفس وبقت نفس، ولكن إن هي إلا نفس واحدة لا أغادر بها. يعني لا يمكن أن أجرب عقول البشر. عندي النص الشرعي يقول: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم، فأخاطر بنفسي وأتبعكم أنتم. لا شك أن هذا من الضلال. يقول مطرف: وهذا ذكرناها لأن أعافى فأشكر أحب إلي من ابتلاء فأصبر. قال مطرف: قال سليمان بن المغيرة: كان مطرف إذا دخل بيته سبحت معه آنية بيته من الكرامات. كان مطرف مجاب الدعوة، قال لرجل: إن كنت كذبت فأرنا به، فمات مكانه. حبس السلطان ابنا لأحد إخوة مطرف، قال: فلبس مطرف رحمه الله خلقان ثيابه، وأخذ عكازا وقال: أستكين لربي لعله أن يشفعني في ابن أخي. يعني أراد أن يدعو الله أن يعفى عن ابن أخيه، فلبس ثياب الخليقة وأخذ عكاز، يعني كما يفعل السؤال الذين يمثلون أمام الناس، فهو أراد أن يمثل ظاهره حتى يستكين أو يستكن فؤاده لربه جل وعلا. مات مطرف سنة 86 وقيل 96، واختلفوا في ذلك، فإن كان وقد ولد في السنة الثانية فعمره فوق 80 أو فوق 90 رحمه الله تعالى. وبهذا نكون قد انتهينا عن سيرة مطرف، وفق الله الجميع لما يحب ويرضى، ورحم الله مطرفا ومشايخه وتلاميذه وأحباب ومحبيه، إنه سميع مجيب الدعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.